الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اختارني واختار لي أصحابي أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الأمين الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. सब हज़रात प्यार मोहब्बत से दुरूद पढ़ें. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. वो मुसलमान कहाँ अगले ज़माने वाले, वो मुसलमान कहाँ अगले ज़माने वाले,
گردن قیصر و کسریٰ کی جھکانے والے، امتیاز ابیض و اسود کا مٹانے والے، سبق انسانیت کو قوت کا پڑھانے والے، جن کو غافور پہ ہوتا تھا نمک کا دھوکا، بن کے دنیا کو اکسیر بنانے والے، بات کیا تھی کہ نہ روما اور ایران سے دبے، بات کیا تھی کہ نہ روما اور ایران سے دبے، چند بے ترتیب اونٹوں کو چرانے والے، نکل آئی خدائی ساری جب چلے محمد کے گرانے والے، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم۔